صوت الحسن ينادي بلسانك يا صحراء، ارحي يا أرض بلادي أرضك صبحت حرة. صوت الحسن ينادي بلسانك يا صحراء، ارحي يا أرض بلادي أرضك صبحت حرة. موردنا لازم يكمل المتجاوزة وغير واقعية، كما أكدت على المشاركة الفعلية للأطراف المعنية الحقيقية. الخضراء موردنا لازم يكمل بالمسيرة الخضراء. الله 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 الله. اليوم الخطاب الملكي لصاحب الجلالة الملك محمد السادس نصره الله في ذكرى 45 لذكرى المسيرة الخضراء المظفرة، هو جاء لكي يؤكد التزام المملكة المغربية الدائم بالاتفاقيات الدولية والمواثيق الأممية، وكذلك حتى بالالتزام من أجل تنمية الأقاليم الجنوبية والعمل على تطوير الرأس المال البشري والمادي واللامادي. كل هذا صاحب الجلالة الملك محمد السادس نصره الله أشار إليه بغاية الدفع بوتيرة التنمية على مستوى جهات الأقاليم الجنوبية، وكذلك حتى استغلال التنمية المستدامة فيما يتعلق بالطاقات المتجددة والصيد البحري والاهتمام بالثروات التي تزخر بها هذه الأقاليم الجنوبية وجعلها رافعة لها. J'ai participé pour la première fois en direct au discours de Sa Majesté Mohamed Sadis, que Dieu l'assiste. C'est un discours intense, plein d'émotions, surtout en cette période, en cette tournant de l'histoire du Maroc, au moment où le combat mené depuis des années, depuis 75 aujourd'hui, la marche verte, le combat est gagné par le Maroc. Parce qu'il y a eu maintenant beaucoup de pays, que ce soit au niveau des Nations Unies, que ce soit au niveau de l'Union africaine. Je suis l'exemple palpable justement de la représentation diplomatique de ces pays au niveau de l'AONU. Donc pour moi, je suis en pleine histoire du Maroc, surtout en une période où il y a eu un dénouement justement du problème du Sahara marocain. Et là, l'intégrité territoriale marocaine n'est pas à négocier, n'est pas à discuter. On est sûr que là maintenant, on a gagné le combat. Et maintenant, cette vision vers le développement, vers l'ouverture en Afrique subsaharienne, mais aussi l'ouverture du Sud pour tous les pays, parce qu'aujourd'hui, les pays asiatiques, les pays du Golfe, des pays d'Europe sont là, s'installer, commencent à s'installer, que ce soit à Laayoune, que ce soit à Dakhla. Donc pour nous, on est venu confirmer notre amitié avec le Maroc, mais surtout cette vision du chef de l'État marocain, qui a une vision pragmatique vers le développement et la coopération sud-sud. Pour nous, c'est une vision très honorable qui montre que l'Afrique peut se prendre en charge. À partir de cette vision, nous pensons que cette région va être le web du développement du continent africain. ولله الحمد. واليوم المغرب قاطبة من طنجة للقويرة وكل الفعاليات المتابعة لهذا اليوم التاريخي المشهود له باسترجاع أقاليمنا الجنوبية إلى حضن أرض الوطن من نار الاستعمار الإسباني. اليوم استمعنا إلى خطاب صاحب الجلالة الملك محمد السادس نصره الله وكفعاليات مدنية بجهة العيون الساقية الحمراء. حقيقة أنه أكد على 3 نقاط مهمة، أولها وهو تبصر المملكة المغربية من خلال نجاحها في الدبلوماسية اللي هي من خلالها تعاملت بشكل يعني قانوني مع ما يحدث في منطقة القرقرات، وترك الأمر إلى الأمم المتحدة. ثم كذلك الاتفاق المشترك ما بين المغرب وإسبانيا على المياه الإقليمية، ثم كذلك الارتباط قبائل الصحراء بالعرش العلوي المجيد من خلال احتفائهم بهذه الذكرى الغالية اللي هي ذكرى 6 نوفمبر من كل سنة، واللي هي ولله الحمد تم استرجاع بها أقاليمنا الجنوبية من بطش المستعمر الإسباني. حقيقة الخطاب اليوم استمعنا له الحمد لله، كان يأكد في جلالة الملك محمد السادس على مغربية الصحراء، وعلى أن الصحراء مغربية بالتاريخ وبالقانون وبالأعراف. جلالة الملك في خطابه المسيرة الخضراء 45 هذه السنة كان متميز كالعادة. جلالة الملك قاع المملكة المغربية حققت في
ما يخص قضية الصحراء انتصارات مهمة في الأمم المتحدة مؤخرا. وقال عن الانتصارات مولي كذلك في الوحدة الإفريقية، منظمة الوحدة الإفريقية، من بعد رجوع المملكة المغربية إلى منظمتها الأم. جلالة الملك قال عن مسيرة خاصة تستمر من 45 سنة ماشية لقدام، خصوصا في المجال الاقتصادي والنماء لهذه المنطقة، خصوصا في المجال البحري. جلالة الملك قال عن المناوشات اللي تقوم بها بعض الأطراف المعينة أنها ما تزعزع المغرب ولا هم شعرنتوا ولا غادلوا فيها ولا هم مسؤول عنها، أنها ذرف في الرماد في العيون لا أقل ولا أكثر. جلالة الملك قال عن ما يمكن يكون حل لقضية الصحراء ما هو في إطار الحكم الذاتي ولا شيء قبل الحكم الذاتي، والمملكة المغربية متعاملة مع الأمين العام للأمم المتحدة. أشار كذلك جلالة الملك قال عن الكيان اللي هو مصطنع اللي هو بوليساريو ما يعني ما معترف به أكثر من 85% من الدول، معناها أنه ما فهمش له إنشاف. جلالة الملك أكد على أن الاستمرارية في الاقتصاد، الاستمرارية في النهج التنموي والديموغرافي للساكنة هو الأصل وهو الفصل هو اللي المهم عند المملكة المغربية وما فيه. من أمام قصر المؤتمرات لكبرى حواضر الصحراء مدينة العيون، اختتمت مراسيم الإنصات للخطاب الملكي السامي لصاحب الجلالة محمد السادس نصره الله، بقدر ما سيتصدى بكل قوة وحزم للتجاوزات التي تحاول المس بسلامة واستقرار أقاليمه الجنوبية. العالية مغربلها عن جريدة أصوات نيوز العيون.